نايم دا احمل. شلون؟ دا احمل. حياتي اموت عليك، هم زين جيتي، مشتاق لك. اقول لك حياتي عزريه، ما اقول ماكو احد. اعطيني. ايش تطيع؟ عمي القلم اخذته، صار يومين ما جابه. دقي الواتش عليه بلد. يا ابوي لان الله جوال تسكت. بس كلام هنا. ليش حكرت؟ عمي هجم البيت كله جنة. هو ما لك شغل. البوريات ملصها مثل. لا تخته وكيف؟ باع البيت كله. تعالوا وياه. شنو بيت اختي؟ احنا شنو قاعدين؟ اخوه. لحد الصمي. العينة العينة ابوي ابوي. لا لا، بعد شنو العين؟ ولا عمي صدق كذي، الله يخليك، هذه شو اصير اني؟ اكلكم، طبخكم، لبسكم، وزتكم، البيت، سوالف ابو عماد المنا ومنا. ما يخالف. النوبة المخابير، شو اصير اني يا عمه؟ ما يخالف. هو قلب لو سوق هرج. حقك. هذه يا عمه تعبت. يلا افتهمت هسه. ما يصير والله. يلا سمع عليه، ما يخالف. الله يساعد القلبي. ايش بيه قلبك؟ شو يصير يا عمه قلبي؟ ايش بيه؟ بدا يتحمل عمي. عمه مو الله يساعدني. يلا كافي. والله يساعدني عمي. افتهمت افتهمت. قلبي سوق هرج. كافي يا بالي. مو طبيعي، قلبي مو طبيعي. كافي يا بالي. شو يصير يا عمي؟ كافي يا عيني. خدمتكم انا عمي. ايه ما انتوا قعدي، ايش بيش عمي؟ شو انا زلمة؟ ها ها ها. مو غلط. ايش بيك؟ هذه لازم البنية، هاي لازم. عيب يا. تعال. امشي امشي. عم خدنا نشتغل رحمه. تشتغل اقول لك عيب. شلون خربت عليه المشهد؟ عم مو نمثل سوا، يعني انت الا بهذا المشهد تطنقرين، الا بهذا المشهد. لا، انا عمي المسرحية كلها بجفه عندي، وهذا المشهد بجفه بلازم يا عم. شنو؟ عم خدنا نشتغل رحمه. عيب هاي السوالف. تعال عندي. تعال شوف تعال. شو خربت المنية علي؟ خربت من ايش؟ عمي غير ده امثل. ايوه هذا تمثيل؟ شنو التمثيل هذا؟ يعني شلون تمثيل على ابوي تمثيل مخربط؟ يا عمي غير انا بالبيت واتذكر بهذا المشهد. هذا احلى مشهد بالمسرحيه. ممنوع عيب. شنو ممنوع؟ تعال نلزم. تعال شو تنسى؟ عمي صدق كذي. بابا ممنوع هاي خربت السوالف. لي بنيه. شنو خربت؟ ما تقبل. والله شو الشغلة؟ يابا بعرضي ما امثل، ما اذا ما الزم ما امثل. صدق تحكي؟ والله تعالوا الجمعة، يعني تعالوا الجمعة. جمعة شنو؟ انا خلي يجون باكر. باكر؟ والله ما امثل هسه لو ما ادري شو يصير. اذا ما الزم غير أي. ما امثل. والمشاكل لا تشتغل في دول عينك عمي. يا ولد تعجبني. غير المخرج عمي، غير المخرج. مخرج شنو؟ هو المخرج قال تجي عمتك بصفك، إيه؟ انت تندار على خطتك حزنيه. أها. تلزمها ساعتين ثلاثة. انا لا شنو الواقع؟ هو المخرج قال يا عم، حتى بالنص مكتوبة. شو مكتوب؟ وتجي حسنيه. وتجي. وتلزمها. وتجي وتلزمها. وتلزمها بكيفك ساعتين ثلاثة. غير المجد يا عم. المخرج قال لك تلزم ايد حسنيه، تصيح عليك عمتك تقول له نعم عمي. إيه؟ ويستمر المشهد. ورسنا هنا. إيه طبعاً. إيه مو زوجة انا. بده يفوت علينا الوقت. قلت لك فوت الوقت، صدق كذي. شلون الشغلة هاي؟ عم العداني انا زوج ما صرت ممثل. اي؟ والله بعرضك. ليش يا ابو؟ هم قالوا صير ممثل كله. يا ما في سوالف. يابا ما هسه لو تنقلب الدنيا. الدنيا. تعال. على بدال المشهد. عيني روح. شلون سقطت لي علي؟ اي طبعا ما تقبل بابا، ما يصير هيك هذا سوالف. عم شنو ما يصير؟ ما يصير، ممنوع. ليش يابا؟ عاد هذول المصريين مو دا يمثلون؟ اي؟ مو؟ اي دا يمثلون. مو دا يمثلون؟ إيش؟ من يبدا الفيلم الى ان يخلص رجع بوز ده. يا عمي يا السوريين، اللبنانيين، المصريين، حتى السودانيين. والله شايف عبد الرحمن مني يتشلل.